ومن بين الامور كذلك اللي اعتبرنا اساسيه واللي خصنا نشتغلوا عليها كذلك وهو تحليه المياه. هنا يمكن لي نقول بان ان شاء الله راه انطلقت دار واحد البرنامج مهم في شتوكا ايتباعها اللي غيتفتح ان شاء الله في اخر دجنبير، ولكن غنعطيو حنا هذه الحكومه انطلاقه ديال واحد المشروع مهم جدا وهو تحليه